الجالية المغربية المقيمة بإيطاليا. جبت لكم واحد المفاجأة، واحد المفاجأة، مفاجأة الموسم. عشاق الفنانة زينة الداودية غتكون حاضرة معكم إن شاء الله بسهرة العيد النهار 4 في شهر 5. وجدوا لي راسكم ان شاء الله باش تجيو تزورونا بمدينة تريفيزو. مرحبا بكم فيما كنتو. وكذلك غيكونوا معنا عده فنانين من بينهم الشيخه عايدة، وكذلك الشابة سماح الجابونيه، وحمزة الكازاوي، وكذلك الشاب الياس، وحميد السعيدي، ومازال مازال. وكذلك غتكون وجبة complète ديال الغداء على حقها وطريقها، والحلويات واتاي يا ساده، كل شيء مغربي على حقه وطريقه. وهذا الشيء كله غير ب50 اورو. وسينو سينو، كاين واحد المفاجاة اخرى، ما كاينش ال VIP، كل شيء ب50 اورو، واللي غيسارع يحجز هو اللي غياخذ المقاعد الاماميه، واللي غيتعطل في الحجز هو اللي غيجلس اللور. والحفله غتبتدي من الساعة 1 الى غاية 9 مساء، وخاصكم تجيو قبل 4 لان الغدا غيتحط بين 3:30 4. اللي جا مور 4 حنا لا نتحمل المسؤوليه، ما تغداش. خاصكم تجيو بكري وخاصكم تحجزوا بسرعه. كما عارفين هادشي تيطير تيطير وما تيبقاش. وسربي وعيطوا النور الدين، هذا هو الرقم ديال التليفون فين غتواصلوا مع المنظم. ايوا ها انتم يا الجالية المغربية المقيمه بايطاليا، حتى انتم ولينا نعناو بكم. او اللي غيجي يحضر معنا من مدينة بعيدة او من بلد اخر من غير ايطاليا، عندكم كذلك واحد التخفيضات جد جد مهمة بالفندق، واللي بغى يبات غيبات بواحد الثمن جد مناسب. وان شاء الله القاعة غتكون في نفس الفندق اللي تقدر تحجز فيه المبيت. ايوا غير لما بغيتوش تجيو.